السلام عليكم خوتي، شوفوا معايا هاد الفيديو ونتلاقاو في الاخر. ما تنساوش الاشتراك و like باش يوصلكم الجديد، وشكرا. وما ناقش مغربي قليل الترابي. بوم. تحيدوا هاد المسألة. عاود هاد الكلمة، عاود هاد الكلمة، عاودها. أنا شخصيا أناقش الأجنبي المحترم اللي يحترمني، وما ناقش مغربي قليل الأدب. نقطة إلى السطر. شنو هذا الأجنبي؟ أجنبي، أجنبي؟ انسحب مادام ولينا لسنا محترمين، انسحب من اللايف. تحياتي لك السي. لا بس الوزير، واش هضر عليك انت؟ واش انت لا لا لا، كتسب لا، انت؟ كل النعوت قال لك هو يناقش براني وما يناقش مغربي غير محترم، ولينا غير محترمين. غير محترم. ممكن أنا ننسحب. ما ناقش تحياتي مغربي غير لكم، محترم. تحياتي لكم، شكرا على البث. إلا تحياتي مرضي لكم. الوالدين، إلا جات قدك هاد الجلابة نلبسها. إلا لا كنتي واش كتعرف مرضي راسك الوالدين هاد الجلابه اللي هضر عليها جات قدك ولا كيفاش مرضي الوالدين؟ الوالدين عارف. يوسف الله يرضي عليك، الانسان يختار الكلمات. مرضي الوالدين. الكلمات السي يوسف. calme. لأن Calme calme مرضي الوالدين. ابو عمر الله يكبر بك، شوف كيفاش تقول هذه الكلمه، شوف كيفاش تقولها، لحقاش ما تناقش مغربي وتناقش براني، هذا كلام خطير وخطير جدا. ابو عمر سجلوا سجلوا سجلوا، وراه كاينين اللي كيسجلوا، عطيهم يروجوا. هذا اناقش انا شخصيا، اناقش اجنبي محترم يحترمني ولا يضرب في عرضي ولا في عرض المغربيات، وما ناقش مغربي يضرب في عرض المغربيات ولا يسبني انا بجدودي وبالاباء ديالي. نزيد نعاودها بشي صيغة اخرى مبسطة. بام لا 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 لا، حيت ضربتي هاد البروباغندا كلها في الزيرو وضربتي كل شيء وبينتي دابا كتضرب directement في بوشتا اللي ضرب في المغربيات وياسر، وكتقول لهم انا احسن أنا ليا الشرعي كنقول لك منكم شوف، انتوما. شوف هاد السياسة ديالك، بحال ديال ميغال ويوسف ما ديرهاش معايا. انا كنهضر بصفة عامة، واللي جات قدو شي جلابه يلبسها. انا كنقول لك المغربي اللي en face de moi. لا إلا ما شوف كانش اخويا، عندك انا راه كنقول لك شكون اللي يضرب في المغربيات. انا كنجي من الاخر، انا ما كاين لا ميغالو لا تخربيق. انا أنا ميغالو أي واحد. يعاود راسو بوش تسب المغربيات ولا لا؟ جاوب. معلوم سبهم. ياسر سب المغربيات. سبهم. يا مشاكل واحد سبوهم اش من يعني انت كتضرب في هاد الكلام هادو اللي سبوهم في المغربيات. انا كنتكلم على اي مغربي. من 37 مليون مغربي ولا 40 مليون مغربي. نفضل نحاور اجنبي محترم وما نحاورش مغربي اللي كيضرب في الاعراض ديال النساء المغربيات اخويا او كيضرب الله يرضي في عليك المحيط. ابو عمر، ها الفرق بيني وبينك؟ الفرق بيني وبينك ان كنتكلم انا هنا تيك توكيا، كنعرف شكون اللي كيدافع على الشرعي وكيضرب في العرض ديال المراة. انا ياسر قال بانه المراة المغربية مشات عند اسعد الشرعي باش تدبر عليها ويجيب لها السواعده. سمعتها. هذا يضرب سمعتها. في المراة. ها؟ سمعتها. هذا كيضرب في المراة المغربية. انا ما غنجيبش لك الذرة، انا كنقول لك كلام ما كاين هنا لا ما قالوا لا التوزع. لا، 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 انا قلت كنجيك لك أنا، direct. اش قلت لك انا؟ اش قلت لك انا ملي سولتيني؟ اش قلت لك انا ملي سولتيني؟ قلتي لي راه واش ضرب في المراة؟ قلت لك نعم ضربوا في المراة. وانا ملي كنهضر كنحط قاعدة، ما كي زيد ولا عمر ما بقاش كيهم، كنحط قاعدة اللي جات قدو الجلابه والقشابه يلبسها. ما نجلسش مع مغربي غادي يسب المغربيات ويطعن طعن في الشرف ديالهم ويعطي الاعداء مادة اللي يستخدموها ضدنا. ونجلس مع اجنبي اللي اذا انت ما كيحترمني. غاديش تجلس دابا مع عبد الله الروكا اللي سب نوسه. دابا قلت لك كدير السياسة ديال ميغالو. وكنهضر والله مع هاد ما المسيح. كندير ميغالو، واش بنفس هذا المنطق ولا؟ حيت حتى انا سبيت العنقاء، طلعت لي جمجمه سب ليا تبول لي على الوالدين في القبر، كيفاش غنديروا لهاد l'affaire؟ اعوذ بالله، أعوذ يلا بالله. لا واشرح لي، انا سبيت العنقاء طلعت واحد جمجمه تبول، كيفاش؟ قلتي اي واحد يسب، راه سير معايا اطر معايا الامور. شوف الله يكبر بك، شوف لان المعادلة فاش جميل، كنبغيو كمل، خليني نديروها نتكلم. لا نكمل لك. المعادلة فاش كنبغيو نديروها راه خصنا نديروا لها المنطق ديالها كله، نديروا لها ال D de F ديالها كامل، ونشوفوا الاطار ديالها، واش من مجموعة كاينه، واش في المجموعة D ولا المجموعة R، اش من مجموعة. ما يمكنش انا نجمع ندير هاد المعادلة اللي درتي ونعم بها كامل المغاربة. لا خويا، اذا حتى الروكان على هذا الحساب راه سب. واش انا خرجت الروكان؟ دابا كتجيب لي سميات، كتجيب لي سميات وانا كنناقش معك بصفة عامة. واش انا خرجت الروكان؟ الروكان نهار اللي سب نوسه، والروكان سب نوسه، نوسه ما عندوش قاعدة انه انا طلعت وفي اي live طلعت كنعيب عليه، كنقول ليه هذا لا يجوز على الاطلاق، ماشي غير نوسه. وانا شوف اخويا، انا هذه المعادلة ما خداماش. شوف انا ابو عمر نجيك من الاخر، هاد التقيه ما عنديش معها. نوسه ضربات لي في والدي. واش كتعرف شنو هي التقيه؟ لا جبدات لي الجدره تاع والدي، جبدات لي والدي. نوسه ضربات لي في الاعراض. ما كنختلفش معاك. ها؟ ما كنختلفش معاك، ولكن الركان كيفاش يسب لها الجداره تاع اما مالها بساله الاخرى؟ كيفاش؟ اسمعني دابا. لا ولكن بساله ما غاديش نخلطوا هاد الامور، ما غاديش يفهموني الناس ملي كتقاطعني بهاد الطريقة هذه. يلا تفضلوا، اسمح لي، تفضل. الله يهديك. الركان كان عنده واحد كيتميز بواحد الشيء، شنو هو؟ هو برودة الدم. كان عنده، كنا كنقولوا له عندك دم انجليزي، وهذاك الدم الانجليزي احيانا كان كيقلقنا حنا اللي كنا كنستمعوا ليه. فاذا به كينقلب الى واحد وحش كثير في السب، خاصة في نوسه وفي كازاويه. وانا شخصيا عبت عنه هذا السلوك، لانه لا يليق واحد الانسان كان كيحاور، كان هو كيسبوه الناس وكيقول لي سب كيف ما بغيتي، اجي طلع ناقشني، اجي ناقشني، خلي سبان ياك سبيتي، اجي ناقشني. فاذا به كيتحول للركن ال rasoir، هذا شيء فظيع، وحتى واحد ما وافقوا على هذا الكلام هذا على الاطلاق. فما غتجيبش لي انا وتقول لي والركان. انا كنقول لك انا دابا الان في ال guest عندك يطلع واحد ويبدا يسب في الاعراض، ما نجلسش معاه. يطلع واحد ويبدا يسب فيك فقط لانك حشرتيه في الزاوية، ما غنجلس معاه وما نهودش معاه انا لذاك المستوى ديال انني نخرج الكلام الفاحش ويسجلوني الناس. وملي نكون جالس مع ناس عقلاء يطلقوا لي التسجيل ديالي، اش نبدا نشرح لهم؟ نقول لهم حكا راه في هذاك le contexte فاش سبيت انا راه كان واحد خينا سبني ولا واحد خيتي سباتني. ابدا، انا تسبيت شحال من مرة تسبيت وما كنسبش، وكنكتب لتحت التعليق كنكتب وعرض على الجاهل.